اهلا وسهلا بكم ومرحبا في هذا الفيديو. هذا كنتمنى انكم تكونوا بالف خير. غادي نقدموا واحد الملخص على المباراه اللي جمعت اليوم فريق الشباب السعودي والهلال السعودي، ومواجهه بين اللاعبين المغربيين ياسين بونو وحمد الله. المباراة كانت قوية، كانت يعني فيها تشويق، فيها متعة، فيها تألق للفريقين، وخاصة لحمد الله وكذلك لياسين بونو اللاعبين المغربيين. حمد الله استطاع أنه يسجل الهدف الأول في شباك ياسين بونو في الدقيقة السادسة في الشوط الأول، واستطاعوا أصدقاء ياسين بونو أنهم يجيبوا التعادل في الوقت اللي ضاف حمد الله الهدف الثاني، لكن كان في موضع ديال التسلل، وبقات المباراة غادية حتى الفوز ديال الهلال على الشباب. المهم المباراة كانت ممتازة، كانت قوية، كانت فيها الفرجة وكان فيها التألق ديال ياسين بونو وكذلك ديال حمد الله اللي قدم واحد المباراة ممتازة هذا النهار. هذا غادي نخليكم مع الملخص. كنتمنى انكم ديروا لنا لايك في هذا الفيديو هذا، تبارطاجيوه قدر ما ممكن باش يشوفوه المغاربه وكذلك يشوفوا اللاعبين ديالنا في الدوريات العربيه منها، او ملي كنجيبوا ملخصات في الدوريات الاخرى. كنتمنى انكم تدعمونا باللايك وكذلك الكومونتير والمشاركه في القناه كتشرفنا. وغادي نخليكم، كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم الى الاعجاب ديالكم وتبقاو معنا الى اخر الفيديو، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. توقف، كل هذا يجري بعد فوقيا القحطاني اللي كان سلو العرضية خطيرة بالراس يا سيرجي، التعادل للزعيم سيرجي ميلينكوفيتش بعد عمل كبير، بعد عرضية رائعة، بعد هجمة منظمة، بعد هلال قوي، بعد كانسيلو المثير للغاية. وهذه اللمسات الهلالية، النهاية كانت بروعة. القحطاني تحرك واو، كانسيلو بالمقاس يا عين، واللمسة حلوة يا شباب، حلوة يا شباب على الجهة اليسرى تصل لمصعتي عبد الرزاق، حمد الله في الجهة اليسرى محاولة مرور، حمد الله أمام أكثر من لاعب، تأخر في التمرير، حافظ على الكرة القتالية على اليسار، عبد الرزاق خطورته دائما في منطقة الجزاء، حمد الله بلمسة، بودس منطقة الجزاء، بودس بلمسة جهة اليسار تمريرة، عبد الرزاق حمد الله محاولة مرور، ينتظر مساندة أكبر، وين المساندة؟ ها هي جت في هذه اللقطة، بودس يحاول كأنه تسديدة لا تكتمل، هذه خطيرة شبابية، الغليبيش مرة أخرى، نواف عرضية خطيرة، يا إلهي، الله على لقطة، الله على لمسة. إلى أحداث المباراة، الجويد بعرضية خطيرة، بونو يبعد الخطر، وتر بكرة عرضية، عبد الرزاق، بودز، بونافنتورا، ثم توانكا يلعب كرة أمامية للثاني، تحضير جميلة وكرة، والثاني للشباب، الله يا عبد الرزاق حمد الله، هل كان في شك بوجوده؟ يبحث عن تمريرة هنا، ميتروفيتش خطيرة، تسديدة مثيرة، توانكا والجوير، مصعب حط كرة ألكسندر، ميترو بعد كرته، وعبد الرزاق جاءت كرته، حمد الله كبيرة والتدخل، خطأ احتسب الحكم. البطاقة الحمراء المباشرة يا كوليبالي، يا لها
الموسم التاريخي 2018 سنة أولى في الدوري السعودي الممتاز كانت هائلة جدا. كوليبالي ولا مالكم تعرض بعد ذلك الإصابة. هاي الكرة مرة أخرى شبابية تصل لمصاتي جوانكا بونا جوير مصعب كرة يسارية الآن شبابية مرة أولى خطيرة اللقطة الأخيرة تصل بعد ذلك لمصعتي مترو أمام مكسب اللاعب مترو يحافظ على كرته يلعب كرة عرضية لكنها سهلة في يد المعيوف. جوانكا في مكان خطير محاولة شبابية على حدود المنطقة التسديدة لكنها في يد ياسين بونو ربما تصل الكرة لمصعتي متروفيتش بينية خطيرة وفرصة وكرة يا إلهي. طنطاني في الديربي الشراري يتعرض لبطاقة حمراء مباشرة بعد أن قطع الرقيب ينتظر هذه اللقطة المحاولة والسيرجي يا حريم أي لقطة الله. المباراة كانت ممتازة هذا النهار هذا، امتازت بالندية والفرجة والمتعة بكل صراحة، وكانت قوة الفريقين معا، وكل فريق استطرد منه لاعب وكملوا ب10 اللاعبين لكل فريق. كان هذا هو الملخص ديال اليوم لهذه المباراة اللي جمعت ما بين الشباب والهلال السعوديين، وكان فيهم التألق ديال ياسين بونو وكذلك ديال عبد الرزاق حمد الله، اللي كنتمنوا بطبيعة الحال مسيرة موفقة لجميع اللاعبين المغاربة اينما كانوا في اي دوريات، سواء الدوريات الاوروبيه او الدوريات العربيه. كنتمنوا لهم ان شاء الله كامل النجاح والتفوق. وهكا غادي نكون قدمت لكم هذا الملخص. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، كنتمنى منكم الدعم والاشتراك في القناه، وما تنسوناش بلايك، وكنضرب لكم موعد ان شاء الله في حلقه مقبله وفيديو جديد وملخص جديد. دمتم بألف خير والى اللقاء.